أهلا بكم عبر شارع الفن، نتمنى منكم متابعة هذا التقرير. عيد الأضحى كان مميز امبارح ببيروت بوجود الفرسان الثلاثة عاصي الحلاني وملحم زين ونادر الأتات. لبست بيروت امبارح ثوبها الأبيض من جديد لترجع تستقبل ألمع النجوم بليلة عيد الأضحى المبارك ورواد السهر ومحبيها المدينة اللي ما بتركع أبدا مهما صار. بلشت السهر مع نادر اللي وجه معايدة للكل وقدم على المسرح أغاني القديمة والجديدة كما وغنى للمدينة بيروت. أنا عندي اخوة كتير انت مش يا عزفتكم وين؟ طلعت مقبالي برقتي هاك النصرة طلعتي. عصيناكم بخير تعال على جميع يا رب، بالصحة أهم شيء، راحة البال والسعادة. اليوم نحن رسالتنا إنه بيروت بيرقى الفرح، والفرح عطول من هون من بيروت. سمعنا زقفة لبيروت ولهيدا الجمال اللي ورانا، رح يرجع يضوي كله، أكيد رح يرجع يضوي كله. وريدة يا غالي قلبي على يمين كل ما أنت على يمين، شمع الشمال لما الشمال كلنا واقفين، كلنا واقفين للبنان، حتى العراقية في سربريز للعراقية هلا من بعد هلا. قفوا كلنا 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 صبايا هون كلنا كلنا. يا سنود اللبناني شدي معنا، يا سنود اللبناني شدي معنا، وعلى الدبكي وعلى النير رجعنا رجعنا. كملت السهرة مع النجمين ملحم زين وختامها كان مع النجم عاصي الحلاني. أغاني ولا أجمل، استمع إلى الحضور واستمتعوا فيها على المسرح اللي اتسع للمئات. لقطات حصرية من السهرة إضافة إلى كلمة من ملحم وعاصي شو قالوا فيها، خلونا نتابع. وروح وحياة لهالمدينة العالم كله بحبها بيروت. شرفتوا من العراق، من مصر، من سوريا، من الخليج، من كل بلد عربي لبنانية. أهلا وسهلا فيكم حبيبي حبيبي، الله يخليك. والمحكوم مية وسنة ليش التسعة تيا، والكرمال باس بنت حكواني بالعدا. على حفل الحلوة اللي دائما عم نعمل حفلات حلوة، إن شاء الله بضل بخير ونحضر حفلات سوا نحن وياكم. ذكرتك والسما مغيمة على الله، رجع مثل ما كنا على الله، ظلمي كنتي شي وكل المرحبا. والأضحى مبارك لكل المتابعين، وإن شاء الله يا رب تكون الأيام الجاية أيام خير وبركة وأيام أفضل على كل أهلنا كان بلبنان أو بالمنطقة العربية. بعد العيد عم تحضرنا شيء؟ إن شاء الله طالع عندي بموناكو حفل كتير كبير زال راد عم نحضر له. أكيد في عنا الأوبرا بمصر وفي مجموعة من النشاطات اللي بنعلن عنها بوقتها. معايد كل الناس، كل وطننا العربي نضل بخير كلنا يا رب، وبلد لبنان يرجع يتعافى ونقدر نوقف على جرينا. مثل ما قلت سابقا مطلوب من الكل يضل عم يعطي لتضل العجلة الاقتصادية ماشي ونضل نقدر نكفي بهالبلد. بعد حفلة اليوم عم تحضر اشياء جديدة؟ عم نحضر اشياء جديدة ان شاء الله، بدنا شوية وقت. شكرا يا طيب. سألوني إذا كنت بحبك، راسي بالعالي علاني، داني كرمني ما بحبك، أحلى مثل الشمس شرحت بعضي.
إن شاء الله بنعاد عليكم الصحة والسلامة ويسعد أوقاتكم. بدي رحب بكل الموجودين معنا اليوم بهالحفل، إن كان لبنانية أو غير لبنانية، أهلا وسهلا فيكم. لبنان دايما قلبه مفتوح لكل أحبائه وأشقائه، رغم كل الظروف الصعبة بدنا نضل نقول إنه لبنان ما بيوع، بيمرض بس ما بيموت. نحن بهمة المحبين وهم الناس الطيبة وبإيماننا بأرضنا ووطننا وبلدنا أكيد رح نقدر نتخطى هالمرحلة الصعبة. بما إنه عم نحكي عن لبنان، في أحلى من أنا بيكفي إنك لبناني الأولى، لأنه نحن هيك رغم كل المراحل الصعبة بدنا نضل نقول بيكفي إنك لبناني. غطيتو هالدنيا زعلت منك إنه إنك لبناني، بطل تحبه وتنحب يكفي إنك لبناني. لبناني ومطرح ما تروح من موقع شارع الفن، نشكركم على حسن المشاهدة.